بالضبط تمام. هل نقدر نستمتع هسه بنص كده كما استمتاعك بكوبايه جدا الشاي؟ انت جدا بتحب الشاي جدا. شديد. انا بحب الشاي شديد، بحب الشاي شديد. عشان كده سميت القصيدة كوباية شاي. كوباية شاي، كوباية شاي ونسة بين الخليل والعازة. بعد نامت كلاب الحلة كتلا ضنيب سكت نباح، سحت المواجع فوق مسكن كبيتي وصاحن، كتلوك ولا جوك جوك النايم فوق قبر ابوك، تب العيال فاتوك وبكن بكن بكني لا من ناحن. من قال المحن بتحاحن؟ من قال المحن بتحاحن؟ وانا جاي اعزيك في نيا العازة، جايك من 6 صباحا، طربوش اللحمر دم قلبي خلي الغنوات اللي يرتاحن، يا عزة خليلك ما بنساك ما شام الغنوات الفاحن، الزهرة الوجت في جنانك شربت دم قلبي الصاينك، أرواحا صبقت أرواحا، أرواحا صبقت أرواحا، يا حليلك يا عزة خليلك جايك من 6 صباحا. حبابك يا زول اتفضل يا سيد الغنوات الكمل، خرمان للشاهي الأحمر دنقرت ولا قلت التكتح، مرات مرات أنا ساي بخجل وبحنان بعرفوا الهبهان، خدت كوباية الشاي الأحمر وقبال ما برد شوقي والنار الشبت فوقي وقفت فوقي وسالت كيف حال البلد يا خلي يا عزة يا أخ ما تخلي، كيف حال البلد يا خلي يا عزة يا أخ ما تخلي، كيف حال مزارعيها كيف حال رواعيها وأفنديها، صح جيتوا للبندر بعد يبسط أراضيها، نسيتوا كلام جدودنا زمان وقت وصونا على الوطن، على التراب الغالي المال وتمن، حليل كان بناديها وبيعزم كل زول يرتاح على ضحكة عيون فيها، عليك الوطن يا عزة روحي فيها كافيها، أنا البلد الخلق فيها شرب من طينة ألميها، حبيت بنجوسة كل فقوس لعب في كل حواريها، ضالة وشليل وين راح بطاح الكلب النباح، ده السرقة قبال تشرق شمس الصباح، ده الضبحة شال ضي عيونه وراح، ده السلخة وسو من جليت وشاح، ده الأكلة تاك لم بعلي بمشية شوباح، وده الود الخبر ليه أهلا وكل اللي قالوا يا أخ ما صح يا أخ ما صح، وأنا سيد الرايحة بكيت بكل أمات وبكل اللغات الحية ببكيها، مرق من كل رواديها كما النشرة كما الأذان مجلجل في بواديها، أحب بلدي وأحلف بيت تراب جدي، أخدتها في أباط جمر وضمها يومي في زندي، وأقول بلدي بلدي الخلق فيها وحات الله البسل الروح، تفوت روحي وأموت فيها ولا بقدر أخليها، محال يا عزة خليها، هدي البلد الخلق فيها شرب من طينة ألميها، حبيت بنجوس أكل فقوس لعب في كل حواريها، بقت العزة يعني خليلة وإن ضهبت عيوني دليلة، البلد التقل شيلة وبلد حيلة تحتاج لعياله وبس، أمرقوا من كل الرواكيب قبيلة قبيلة، أمك وقت تكبر وراسه يشيب، وإن حتى من فوق السبيب والشيب يخد فوق شيب الشيب يخد فوق شيب، كل رجال الدنيا اليوت بيطايبوها خلاص بيعافوها تكنها عيب، شنقولك يا الحبيب تسيبه في نص الدريب، لا لا ختاك العيب، أمك وقت تكبر انت وليدة وانت نديدة، ات عافية المافيشة قبضت ايدة، وات راجل البتريدة ست كسيدة، ست المعزات حيدة، تغسل يوت كريعاته وتمسد ايدة، تسرح يوت شعيراته تبوس في جيدة، تكحل يود عويناتها تكنها صيدة، تغني له وتفليها تحك من روحها تنهيدة، تجر الزمن 50 ترجع كل حكاياتها غنيواته وأناشيدة، ديا ما كانت ليك بتحكيها أمك يا وليد، أمك خيوط عصبك شرايينك ودمك، محل شتتوك الناس قزاز. بعدين بقول بلدي حبيت. وخطها في أباطي جمر، وضمها يومي في زندي، وقول بلدي بلدي الحدقدق دي، بلدي الخلق فيها وحاط الله البسل الروح، تفوت روحي وأموت بيها ولا بقدر أخليها. يا غضبة الهباباي، يا مزرعة باباي، كان ممكن نخليك يا بلد لو كان لقيناك ساي. حداك أوصم خلايق الله ماتوا وهم بغنولك سيرة وكمبلة وشاشاي، دلعوك والله اللي بيشبهوك الدوش حميد الحسن سالم وناس كجراي، غنوك الغنى البكاي، غنوك إذا جف الحليب في صدور لولاي، وكان ممكن نخليك يا بلد. اللي بتهرج في جناها عشان يقوم يقرأ، لأنها شايفة له شوف لقدام. صحيح. البلد اللم، تحس الكلام ده وانت برا، تحس الكلام ده انك انت السودان ده ما اسرتك الصغيرة ناس بيتكم بس، السودان ده ريحه وتراب وشوارع وثقافة وغنى واحساس، انت ذات نفسك كيانك الجوا ده السوداني ذاته، واهله بتفتقده لما تكون برا، بتحس. وبنحلم بنحلم بنحلم ما أنا ببلد تشبه ناسا بطيبتهم، بقوتهم، بتكاتفهم، بوقفتهم مع بعض، بيا أبو مروة من آخر حلة. صحيح. تجيب الناس وتقيف مع بعض. ونحن أكثر شعب الملمات بتوحده وبتقويه. بتقويه صحيح. يعني أي ملم وقع في البلد دي وكان ممكن يغطس حجره، ده اللي بيبقى بالي قدام. صحيح. ليه؟ المحن ضيفات، معادننا ذات بتظهر. نعم نعم، المحن ضيفات بيجي نفوتها. يعني أنا لاحظت في يدك الشمال في ساعة، جنبها في شنو؟ في سبحة. التأثير الديني برضو واضح في لبسك. نعم نعم نعم. السودان ده يعني.